أخبار عن شركة آبل وأيضا أكبر مشروع في العالم لإنتاج الطاقة، ونتكلم أكيد عن البي 20 وحركة تدمير باقي كاميرات العالم. نتابع الأخبار سوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف، ونبدأ أخبارنا التقنية لهذا اليوم. وأول حاجة، سوفت بانك والمملكة العربية السعودية وقعوا اتفاقية لإنشاء أكبر محطة توليد كهرباء أو طاقة في العالم. الحين كم شيء لازم يتوضح، أكثر من محطة وليس محطة واحدة. أول المحطات بتكون شغالة في عام 2019 بإذن واحد أحد. كامل المحطات وكامل القيمة التوليدية تصل إلى 200 جيجا واط. نتكلم على مشروع ضخم ب 200 مليار، شيء جدا كبير. هذا المشروع المفروض يبدأ ينتج لنا طاقة جيدة ممتازة من خلال الشمس، فنقدر نقول إنه الشمس هي البترول الجديد للمملكة العربية السعودية لإنتاج الطاقة، لميزة إنتاج الطاقة. ننتظر ونشوف، وفي تفاصيل كثيرة في هذا الموضوع، يلا يمكن نسوي لها حلقة ونتكلم عليها بإذن الله. بحث علمي جديد يتم نشره في ساينتفك ريبورت، التقرير العلمي لمارش 27. في هذا التقرير يوضح انه العلماء اكتشفوا نوعا ما زي النسيج الجديد، او حتى نقدر نقول عضو جديد في الجسم موجود. نتكلم على نسيج يغطي الاجزاء الحيوية زي الكبد، البنكرياس، الرئة، القلب. نسيج صغير جدا لو نفكر فيها سبحان رب العالمين، حتى الاكتشاف نفسه هم استغربوا منه. لما نتكلم على طبقتين جدا رقيقة، هذه طبقتين في نصفها نقدر نقول مليانة موية، زي الجيوب الصغيرة كلها مليانة موية. إيش الهدف من هذه؟ حسب كلام العلماء الهدف منها أخذ الضربات والصدمات والتقليل منها وعدم نقل هذه الصدمات لنفس الأعضاء. فالرئة على سبيل المثال، لما أنت تقعد تتحرك طول اليوم وتنط وتسوي أكشنز وما أكشنز، في ضربات قوية أو في اهتزازات ارتدادات قوية المفروض تكون موجودة على أعضائك الداخلية، ولكن هذه الطبقة الصغيرة سبحان الله هي اللي حتقدر تمتص هذه الصدمات. تخيلوا في عامنا هذا ولسه قاعدين نكتشف أشياء في جسم الإنسان، سبحان رب العالمين، وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. فوكس كان اللي مقرها تايوان بتشتري بلكن ولينكسس وتضمهم للمجموعة الكبيرة، فحيصير عندها ويمو، دي لينك، نت جير، وشركات جدا كثيرة سواء في الشبكات أو شركات في الإكسسوارات وما الإكسسوارات زي بلكن. خطوة جدا كبيرة من فوكس كان. فوكس كان هي شركة مصنعة لبعض الشركات العالمية، بالذات لو تكلمنا على أبل فهم اللي ينتجوا الجوالات، أو في أحد مصانعهم ينتجوا الجوالات ويجمعوها لشركة أبل. فوكس كان نفسها قاعدة تتحول لعملاق كبير. هل هي تابعة لأبل بطريقة أو بأخرى أو لا؟ وهل بالفعل فوكس كان قاعدة تحاول تسوي توسع في نطاق أعمالها وما يكون فقط معتمد على إنتاج الأجهزة؟ شيء جدا كبير قاعدين نتوقع من فوكس كان في المستقبل، بالذات لأنها قاعدة تستحوذ على نفس الفئات من نفس الشركات. يعني تيجي لفئة محددة اتصالات نتوركينج أو نقدر نقول شبكات، خذت الحين لينكسس تضمهم إلى دي لينك ونت جير، ثلاثة من عمالقتهم، عمالقة النتوركس والراوترات والأشياء دي كلها صارت تحت جناحها. في أرشيف تك بيز للتقنيات، أول آيفون. نعم، آيفون من الإصدارات الأولى بحجم 4 جيجا بايت، كان ثورة وقتها في عالم التقنية. التحقيقات جدا كثيرة، وحتى وأنا في فرنسا قبل أمس بالفعل ألاقي كلام كثير موجود في الشوارع من ناحية الأخبار وما الأخبار حقت فيسبوك وإحمي خصوصياتك مع فيسبوك. فيسبوك قاعدة تواجه الاليجيشنز، تواجه الاتهامات بشكل جدا كبير، وتواجه نفس الحقائق برضو بشكل جدا كبير هذه الفترة. فيسبوك قاعدين يعترفوا، مارك زكربرج وفيسبوك قاعدين يعترفوا بشكل كامل على المشكلة اللي صارت، ويقولوا هذا شيء أبدا مو من حق المستخدمين إنهم خصوصياتهم تكون ما هي موجودة، وقاعدين يوضحوا بقوة كبيرة حسب كثير من الناس قاعدين يشوفوا التقارير والسواليف وحتى حضور الجلسات. نتكلم على فيسبوك تواجه الكثير من المشاكل حاليا عالميا بسبب الخصوصية وانتهاك الخصوصية الفردية على نفس المنصة، بل أنه فيسبوك سوى تحديث لنفس خصائص الأمان من خصائص الأمان اللي حطتها وضبطتها. sharing information with others، مشاركة معلوماتك مع الغير، ويسألوك وتقول إيه ولا لا قبل ما يشاركوا معلوماتك مع أحد. ففي خلال نفس الإعدادات حقت فيسبوك يمديك تبطن مفعول هذه الخاصية، منها تعرف انه معلوماتك ما حيتم مشاركتها مع احد، لا تسويق لا غير تسويق واشياء زي كذا. المهم كويس فيسبوك قاعده تتحرك لامان اكثر المستخدمين، ولكن يعني بعد ايش قاعدين نسوي الحركه ذي تظل منصه هي الاكبر في شبكات التواصل الاجتماعي. وعلى سيره الفيسبوك، في الحلقه الماضيه الاستفتاء كان حق فيسبوك، قلنا لكم الفيسبوك حذفته بتحذفه قريبا او ما بحذفه.
54% قالوا ما حنحذفه. فالفكرة يمكن زي ما ذكرناها الحلقة الماضية. أنا ايش قلت بالضبط؟ شخصيا ما أراه أنه فيسبوك جماعة العرب بشكل جدا رايق في مصر، في الأردن، في كل مكان موجودين على هذه المنصة. إذا جو قاعدوا يأخذوا معلوماتنا مع معلوماتنا وخصوصيات والأشياء اللي موجودة عندنا، ما أتوقع أنه إحنا أصلا بطبعنا الاجتماعي حنشارك الأشياء الضخمة على فيسبوك، ولكن إحنا أصلا متصلين مع بعض على الفيسبوك بشكل جدا كبير. يسوي اللي يسوي، يقول اللي يسوي. لو لقينا الموضوع وصل لنا، شخصيا أرى أنه ساعتها نتخذ قرار من ناحية الأمان في فيسبوك. الأحرى بنا استغلال الجانب الإيجابي في التواصل على فيسبوك والمراقبة الأشياء اللي فيها خصوصية، أنه ما نشاركها بشكل كبير على فيسبوك ونكون آمنين. فبالتالي معاكم حق، 54% قالوا ما هحذف. لما سألناكم قلنا لكم انستغرام أفضل لما يعرض لك المنشورات، الأجدد أو الأكثر شعبية. أكثركم و80% منكم قال الأجدد. أنا ليش أشوف الأشياء الأكثر شعبية؟ فبالفعل معاكم حق، بتتابع التايم لاين يكون صحيح. ميزة انك تعرف ان اصحابك طالعين في سناب بين رهيبة وفضيحة، 75% منكم قال فضيحة. معكم حق، من جد فضيحة. يعني الناس يطلعوا يجتمعوا بدونك ويجيك خبر عن الموضوع، شيء مو كويس. وسناب شات وتوضيحات انه حيكون في دعم لتطبيقات الطرف الثالث. كيف يعني تطبيقات الطرف الثالث؟ يعني يقدروا يمكنوا أصحاب تطبيقات آخرين منهم يستخدموا نفس سناب شات، وتمكنك من إضافة أشياء. بيتموجي اللي موجودة على سناب شات تعطيك وجيه الرايقة والأشياء دي كلها موجودة. هذه أحد نقدر نقول الأمثلة الفعلية الموجودة حاليا. سناب شات لو تذكروا زمان كان عندهم إمكانية وصول، كان في تطبيقات طرف ثالث يقدروا يستخدموا نفس الAPK حقت سناب شات، وبعض الأشياء من المصادر حقت سناب شات منها صارت مشكلة تسريب الصور في أحد السنوات لكثير من اللي موجودين من المستخدمين على وقتها. فنتكلم على إتاحة التطبيق لتطبيقات طرف ثالث لتمكين خصائص جديدة، يمكن تكون بحدين، حد جيد حد سلبي. إذا هم قدروا يتحكموا بمين بالضبط ياخذ هالصلاحيات ويضبط الأمور، ساعتها الأمور تمام. بس إذا قاعدوا فتحوها بحري بس على أساس إنه يشتهر التطبيق أكثر، يمكن نرجع لنفس السيناريو والخصوصية تروح كمان مع سناب شات بشكل أكبر. بالمؤتمر الأخير هواوي تعلن عن ال P20 برو، أيضا البورشا ميت RS. مو غريب انهم يطلعوا بورشا ميت في المؤتمر، ما ادري. المهم الميت قاعد اختبره في باريس، هذا هو الميت برو. هذا الميت برو قاعد اكتشف في باريس. قلت هذه اللحظه لازم اسويها عندكم هنا. فقلت انه اختبارات الكاميرا، ما اختبارات الكاميرا كانت من الاشياء الاساسيه، وبالفعل يعني في بعض الصور اللي كانت جميله جدا لما اخذتها. هذه كانت موجوده هنا في اللونج، هذه موجوده عندكم في باريس. فهذه الصور كلها بنشارك لكم او بنشارك معاكم بعض الصور. فالحين بسالكم سؤال، الصور اللي تلاقوها على الشاشه، الصورتين اللي موجوده على الشاشه عندكم هنا، ايهم للP20 وايهم للايفون اكس؟ لأنه نفس الصور قاعد تأخذها بالآيفون إكس، الP20، وأيضا البيكسل XL2، وأيضا نتكلم على الجالكسي S9. فالصورتين اللي هنا أيهم للP20 وأيهم للآيفون إكس؟ نهاية الحلقة بتعرف. فنكمل سالفة الP20 برو بالذات والأرقام الضخمة اللي طلعت من ديكسومارك، اللي تأيد أنه هذا الجوال أفضل بعض الأحيان ب10 مراحل من غيره، وجاب أرقام جدا عالية في نفس اختبارات ديكسومارك. ديكسومارك إذا بدأنا نأخذها حاليا أنها المرجع الأساسي للكاميرات وتجربة الكاميرات، أتوقع شيء ظالم لكثير من التجارب الشخصية والتوقعات الشخصية للناس. إنه بالفعل لو شفت النتائج حقتهم كانت بالP10 كيف، وتشوف الحين موجودة في الP20، وتشوف النتائج حق جوالات أخرى زي البيكسل على سبيل المثال، وتشوف الصورة الحقيقية للبيكسل وتشوف الصورة الحقيقية للP20، تقول لحظة، هذا أحسن، البيكسل أحسن في بعض الصور وبعض الأحوال. فكيف قدر يجيب هذه الدرجة في مختلف القطاعات؟ فهنا نقول أنه التجربة الحين قاعدة شغالة بتحدي جدا كبير على نفس الP20 برو بالذات. هذا الجوال اللي بيكون فيه التركيز عليه في المملكة العربية السعودية وفي الخليج هو اللي بيصدر. ما أظن الP20 بيكون عليه أي زخم إعلامي كبير عندنا، ولكن الP20 برو هو النجم بإذن واحد أحد حسب المعلومات اللي احنا عارفينها. الإطلاق بعد أسبوعين 3، ولكن الفكرة خلينا نشوف الجوال هل بالفعل خارج ولا لا. تسريب للون بلس 6 الجديد يوضح انه كثير من الشكل العام للجوال والاستيحاءات موجودة من نفس جوال ايش؟ الايفون اكس. وبرضه هذه تطلعني للدائرة نفسها اللي قاعدين نتكلم عنه، الايفون اكس والمنصة حقته. يا جماعة في شكلين ارجع اقولها هم الرائدات اتوقع في هذه السنة لاشكال واجهات الجوال. عندكم شكل يتبع الجالكسي اس وشكل يتبع الايفون اكس. جالكسي S9 والبروفايل
حقه مستطيل ممتاز، موجود على بعد 18.5 على 9 على اساس الانحناء، فالناس حتجيبه 18 على 9. وايضا عندكم الايفون بالريشيو اللي موجود عندكم، هذه اللي بالناتش، هذه الامكانيات اللي حتكون موجوده في واجهات هذه السنه لكل الجوالات، وشيء طبيعي جدا، الا اذا واحده فيهم حاولت تجيب شيء خارج الصندوق، زي مثلا الاعلانين الاخيرين اللي كانوا من شاومي والاس الجديد اللي طلعوه، شاومي مي ميكس اس. هذا الجوال المفروض انه يكون بيد الجميع. وبرضو المتوقعين يطلع له مش الون بلس بل اوبو. ليش قلت كذا عن اوبو؟ لان اوبو متوقعين ايضا حيطلع نفس البروفايل حق الايفون اكس. عندكم هالنمطين اللي بيطلعوا من واجهات الجوال وبس، ما في نمط ثالث. من مكتبة تك بيلز للتقنيات، بولارويد لاند كاميرا موديل 1000 من عام 1978. تخيلوا هذه اللي كان يستخدمها ابوي الله يرحمه في التصوير. اذا من يوم ما قاعد تشوف الحلقه الى الحين تقول شكلك نايم، هذا لانه من المطار نمت لي 3 ساعات، بعدين جيتكم هنا عشان نصور الاخبار. اوكي يعطيكم العافيه. المهم نرجع للخبر اللي بعده. حدث ابل الاخير الموجه للتعليم حدث جدا ملهم ومهم. جميل انه الشركه تستغل امكانياتها في نفس المعارض وتعلن عن اجهزه جديده، حتى لو قلت انه المؤتمر كان حجه ضخمه وجميله لتسويق الايباد. اللوحيات من الاشياء اللي قاعده تقل او نقدر نقول يقل زخمها في العالم بشكل رسمي. الارقام كلها توضح ان الايبادات ما قاعده تنباع بشكل كبير. فابل سوت المؤتمر حق الاديوكيشن، حق التعليم. من خلال هذا المؤتمر ركزوا على التعليم، فوائد التعليم، بعض التعاونات بينهم بين كثير من مجالات التعليم، وهذا شيء اقدره واحترمه. وايضا وضحوا منتج جديد، هذا المنتج اللي هو الايباد 9.7 الموضح والموجه للطلبه، علشان هو يكون الحجه في التعليم. انه احد الاشياء الكويسه لتمكين التعليم بشكل كامل كون انه يدعم الابداع والكرياتيفيتي، يدعم القلم، يدعم اشياء كثيره. الابداع والكرياتيفيتي هذه ما يمديك تشتريها كاكسسوارات، ولكن القلم يمديك تشتريه ب 300 وشوي ريال. الفكره اللي ودي اقولها جميل، ما عندي مشكله تجي الشركات تستغل منتجاتها وتطلع عليها مؤتمرات تعليمية طبية. إيش سوينا في مجال الطب، إيش سوينا في مجال التعليم، ما عندي مشكلة، بس إنهم يطلعوا شيء صح، يطلعوا شيء صح في المؤتمر، يكلموا عن مبادرات رايقة جميلة ممتازة. ليش ما قاعدين نشوف مؤتمر ضخم من أبل يقول إحنا إيش سوينا في مجال التعليم، مجال الطب، مجال الدراسة والاقتصاد؟ هذه الأشياء كلها ليه ما الشركات قاعدة تتكلم عليها؟ نفس الكلام يروح لسامسونج، لشاومي، الشركات هذه الكبيرة لما تيجي تطلع لنا منتجات وبس، وهالمنتجات إحنا نشتريها وهم يجيهم أرباح، ليه ما يردوا للمجتمع بعض نقدر نقول الأرباح هذه بشوية مبادرات ما تكون صعبة عليهم ولا حتكون ثقيلة على جيوبهم، ولكن مبادرات تفيد المجتمع بشكل أكبر ويكون معلنة بشكل أكثر. أحيانا في مؤتمرات أبل، مش اللي طلعت السنة دي ولا المؤتمر الماضي حق الآيفون، كان الآيفون 8 الآيفون 10 الآيفون 8، كانت أبل تتكلم في مؤتمرها عن دعم الأجهزة الطبية، مراكز الأبحاث الطبية، كيف يدعموها الساعات والأشياء دي كلها. بس نوعا ما في المؤتمر الأخير حق الآيفون 8 والايفون اكس ما طلع الموضوع بشكل كامل، فما ادري ليش. المهم انتم رايكم، هل تبغى انه بالفعل الشركات تجبر على المساهمه في تحسين المجتمع في التعليم، في الطب، في الاقتصاد والاشياء دي كلها، او ترى انه لا هذه مو شغله الشركات حقت التقنيه، او تقول انا محايد مالي دخلهم ايش سووا، المهم يطلعوا لنا جوالات كويسه. ولو تكلمنا على الايباد الجديد فهو 9.7 انش، بعض الخصائص موجوده عندكم على الشاشه، موجه للتعليم. اذا انت طالب وتحصل عليه حيكون السعر افضل من ان انت لما تكون تشتري بشكل عادي. في اكثر من نسخه واي فاي، وفي نسخه واي فاي مع كونكتيفيتي مع شريحه، وهذه النسخ ايضا تتواجد عندنا بشكل جدا قريب باذن الله. تحديث يقول لك انه الابل واتش القادمه، ابل واتش 4، يمكن يكون الواجهه حقتها اكبر من العاده، فيكون وجه الجوال نفسه اكبر ويكون في امكانيات ما اتكلم عليه بشكل كبير. ولكن الاس اي 2 هو اللي طلع له تسريبات اكثر، والجوال هذا يمكن يكون بسعر جدا منافس ويحصل على خصائص جدا عاليه. دحين بسالكم سؤال برضو كالعاده، اقول لكم هل تلاقي ان السعر لازم يكون من 2000 ل 2400؟ هل تلاقي السعر لازم يكون من 1000 الى 1500؟ او تلاقي السعر يكون من 1500 الى 2000؟ هالثلاث اسعار انا عن نفسي اراها من 1000 الى 1500 لازم يكون السعر هذا. مبدئيا يمكن يطلع عليه شوي، ولكن هذا السعر الامثل لنفس الايفون اس اي. على سبيل المثال امس في مطار دبي شفت الايفون اس اي النسخه الاولى وكان سعرها 1099 درهم. 1099 درهم نتكلم على اقل من $300. هل هذا تشوف انه السعر المناسب ولا لا للنسخه الجديده؟ عارف هذه نسخه قديمه اللي هي الاس اي الاول، لكن يظل ليه ما يضحوا شوي ويعطونا نسخه
تنشر الايفون بشكل اكبر. وتقارير تؤكد ان الايفون اكس القادم يمكن سعره بالفعل يكون اقل من المتوقع، وهذا الشيء حنقعد نتكلم عليه من الحين لين شهر 9 ميلادي. يعني قدامنا لسه سواليف 6 شهور عن مساله الايفون الجديد والايفون الجديد وكم حيكون سعر الايفون. في كل الاحوال اذا ابل فعليا وقفت انتاج الايفون اكس وبدأت تنتج الجيل الثاني من الايفونات اكس، حيكون باسعار اكيد ما حت يعني تبخس حقها فيها، حتجيب ربحيه جدا عاليه، حتكون الاسعار زي الايفون اكس الاول والثاني والثالث، حيكونوا نفس الجنريشنز او نقدر نقول الفئات الاخرى بالاحجام الشاشه المختلفه، الا ما يجيب لهم ربح عالي فننتظر نشوف. ولكن اتوقع انه ايضا حيكسروا الارقام، حنقدر نشوف ايفون، هذا مو شيء ايجابي على التوضيح، حنقدر نشوف ايفون يصل سعره الى 7000 ريال. ما هو جت شركه شاومي طلعت البورشا ميت ار اس بحوالي 2000 يورو، اكيد هم حيسووا حاجه زي ذي، هم اغلى. ويظل مؤتمر المطورين ما بقي له شيء، شهر 6 حيكون مؤتمر المطورين متشوق لاشياء كثيره مثريه للعالم التقني من شركه ابل وغيرها من الشركات. نتكلم ايضا على النوت 9 باذن واحد احد حيكون على اوغست، وعندنا اكثر من شركه حتطلع كم جوال خلال الاشهر القادمه، ولكن على مضض. يعني عندكم ال جي، عندكم كم شركه اخرى، اكيد نوكيا، ونستنى نوكيا والمؤتمر متى يجينا الدعوه له على اساس نقول لكم نعم في مؤتمر جديد ونوكيا بتطلع جوالها الجديد. والسؤال اللي سالتكم اياه في بدايه الحلقه لما قلت لكم اي الصورتين للبي 20 وايهم للايفون اكس، اللي على اليمين هو الايفون اكس واللي على اليسار هو البي 20. نهايه الفيديو كل فيديو في الطريق ل1.5 مليون مشترك، فلا تنسونا من اللايك سبسكرايب والاشياء دي كلها، ودعواتكم لنا بالخير. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.